المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير؟ كي بقيتو بخير؟ سمحولي غيبت عليكم هاد الايام، راه كنت عيانه شويه من هاد الجو اللي مخطر ديال البرد. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه على هاد البرد اللي كاين وهاد المنزله اللي مخطره اللي كضر الدراري والرجال والعيالات. عندنا هنايا حبرشات، ها هو ساهل حبرشات، اي عطار يكون عنده. نقوه مزيان وديروا على حسب الافراد العائله. نص لتر ديال الحليب اطرو، وديروا 3 البيضات ولا 2. منين غيطيب الحليب يفيض غتخوي فيه داك البيض، تحركيه مزيان، عاد تخوي حبرشات تبقاي يحركي فيه حتى يندمج مزيان وحطيه. اللي فيه الكحه واللي كيحس بالصدر ديالو مريض ومخلخل وفيه ديك الكحه بزاف كضرو في الصدر، هاد البيض وحبرشات راه وصفه قديمه الجداد ديالنا كانوا كيديروها. هذه ما كتخليش البرد وما كتخليش الانسان الصدر ديالو كيبقى غير يكح بلا قياس، مزيانه هذه. بيدير يترو ديال الحليب، ديروا مثلا معلقه ونص بهاد الكبيره، ها هي ديروا معلقه منها مع مرش وواحد شويه في يترو ديال الحليب. بيديروها نص يترو، ديروا غير معلقه وحده، نقوه مزيان. مهم ندوزو الوصفه الثانيه حتى هي على حساب هاد البرد. ها هي عندنا 2 فصاص ديال الثوم، ها هما 2 فصاص ديال الثوم غادي نتشوهم على الفاخر ولا على داك البوطه الصغيره شويه تشوى. منين غتشويه غتغلفي ليه الغلاف ديالو. غادي تاخدي العسل ديال الدغموس ولا العسل الحر الا كان عندكم، ولا عسل الليمون، اما الدغموس اما الليمون. غادي تاخدي معلقه من هاد الصغيره، ها هي، واللي فيه هذيك الكحه وديك اللي كتبقى ليه في القرجوته هكا، غادي تشدي هذيك الثومه منين شويتيها تحطيها فواحد الطبيسير بحال هذا، وغادي تعبري معلقه وغادي تمرمدي ديك الثومه بداك العسل، غتعطيها لداك اللي مريض بهذيك الكحه. ما يشرب لا ماء عليها لا والو، حتى كيسالي الماكله ويشرب الماء عاد ياخذ هذا الدواء وينعس. لا هو ولا هاد حبرشات الحليب. كل وصفه ديريها بالليله، ديري الثومه ديريها بالليله، ديري الحليب ديروه بالليله. الدراري الصغار ما تقووش ليهم منه على حسب حبرشات وداك الشيء. الكبار ما عندك سوق ياكلوه بزاف. الرجال هاد حبرشات راه قديمه هاد الوصفه، كانوا كياكلوها بزاف. والناس اللي كان البارد كانوا يعطوها للعيالات الوالدات، الناس اللي فيهم الكحه وكان هذيك الساعه قوه الشتاء والبرد الناس كيجيو عيانين. هذه هي الوصفه اللي كانوا كيديروا كثير الشهيه. والبصاره اللي عنده الصدر حتى هو راه مازال غنعطي عليها واحد الوصفه. والسلام عليكم ورحمه الله. ندوزو ان شاء الله الوصفه. غلا الحليب، ها هو غنصي نكبو على البيض، ها هو نبقاو نحركو بحال هكا داك البيض بحال هكا ونخلوه كيطيب هذاك البيض. غنجيبو المعلقه ديال حبرشات، ها هي، هذا راه نص لتر ديال الحليب. اللي بيدير يترو يدير معلقه ونص ويدير 4 البيضات. نبقاو نحركو بحال هكا شويه، كنبداو نحركو بحال هكا حتى كيطيب لينا داك البيض وديك الحبرشات بلا سكر بلا ملح. راه هادشي اللي كنقول لكم، بلا سكر بلا ملح، بلا ما يدير الانسان الملح. كانوا كيديروا شويه الملح ولكن بلاش، لقيتاش دواء هو بلا ما ديري لا سكر لا ملح. نص جبيبينيه اللي مريض، نص جبيبينيه، راه تكون شي جبانيه من دوك الكبار، لا نصف جبانيه. صاوبوه ليله ومنكوه ليله ولا 2، راه غيلقاو عليه النتيجه. كاع اللي مريض غيلقى عليه النتيجه هذا، ما يخليش دوك الجروحه في الصدر. وهاد الوصفه راه قديمه. ها هو دابا غلا لينا الحليب، بقاي يحركي بشويه حتى كيطيب داك البيض وداك حبرشات. اللي بيدير يترو ديال الحليب يدير فيه 4 البيضات ومعلقه ونص ديال الحبرشات. اللي بيدير نص لتر يدير غير معلقه ديال الحبرشات و2 بيضات. الدراري كاع ما تكثروا ليهم، نص كويس الواحد. ها هو دابا طاب، نطفو البوطه صافي. كتخليه في هذاك الصد داك حبرشات وداك البيض راه غادي يكمل مازال الطياب ديالو. هانتيا كتحركيه هو كيندمج داك البيض مع داك حبرشات. هاد الوصفه راه قديمه بزاف هادي. ها هو شتي فين طاب لينا،
طاب البيض وطاب برشات، وصفة زوينة هادي، يشربها مولاها بالليل، يكون شارب الماء ومعشي، ما يشرب عليه لا ما بارد لا والو، غير يشربو ويدخل للفراش. نتمنى الوصفة ان شاء الله تعجبكم، الله يجيب الشفاء من كل هو مريض يا ربنا.